السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونومست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو ديال الابيزود رقم 2 ديال الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال لا كونطابيليتي ديال سوسيتي ديال نورمال ديال 2019 ديال الأستاذ الويداني خاص بكلية الاقتصاد ابن زور أكادير. ديجا جاوبنا على لي كيستيون السبع الأولين. دابا بقاو لينا لي زوبيراسيون هادو أبارتيغ من لو 15. Donc, le 1-5-2016, l'appel du deuxième quart. Donc, on dit l'appel du deuxième quart. Donc, le 1-5-2016. Donc, l'appel qu'on dit actionnaire capital souscrit appelé non versé. Il faut qu'il dise qu'on dit actionnaire capital souscrit non appelé. Donc, 11-19. Donc le montant هو لا بار هو قال لك دوزيام كار يعني الربع، وحنا ديجا تلاقينا بان الربع هو شحال؟ الربع هو تلاقينا الربع هذا هو الربع 136625 هو نفس لا بار اللي غيديروا ليه لابيل، نفس المونطون ديال لابيل 136625. Donc, il y a l'opération l'oula. Deuxième opération. Donc, fixé le 15-6, tous les actionnaires ont répondu à l'appel, à l'exception de M. X qui allait se libérer 2 jours plus tard. La société lui fait assumer, en plus d'un intérêt de retard, un préjudice de 75 dirhams. Et M. T qui a se libéré 2 jours plus tard, la société lui fait assumer en plus d'un intérêt de retard un préjudice de 80 dirhams. Il y a 2 actionnaires, les huma retardataires. 2 actionnaires. Les huma l'actionnaire X ou l'actionnaire l'actionnaire X ou l'actionnaire donc actionnaire C. Donc l'appel, la date limite est le 15-5. Donc, dis-moi l'appel, la réalisation de un débité ou la banque, ou qu'un crédité ou le compte de l'actionnaire capital souscrit appelé non versé. ولكن شنو خصني ندير؟ خصني ندير غير داك العدد ديال لي زاكسيونير اللي ليبيرو. دونك المونطون اللي درنا في لابيل هو 136625. Donc, كاين جوج ديال لي زاكسيونير ما ليبيراوش. شكون هما جوج ديال زاكسيونير؟ مسيو اكس. الا رجعنا لابور اون نيميرير نلقاو مسيو اكس عنده 90000 مونطون، هو ما ليبيراش الربع. دونك شدو 90000 نقسمو على 4، حنا بغينا غير الربع، هو تعطل في الربع، يعني 22500 تعطل فيها مسيو اكس. 22500 تعطل فيها مسيو اكس. دونك مسيو اكس الربع ديالو هو نشدو هاد 90000 نقسمو على 4 حيت هو الروطارداتير بربع حيت لنا لابيل الربع. دونك 22500 نكتب هنا عندنا اكس نو ليبيري ديال 22500. اوسي مسيو تي حتى هو ما ليبيراش هذا الربع. شوفوا مسيو تي شحال عنده في لابور ديالو. مسيو تي هو عنده 16500. دونك 16500 نقسم على 4. دونك روطارداتير 4125. روطارداتير ب 4125 هي الربع ديالو. دونك تي نون ليبيري 4125. دونك شحال لا باغ اللي تليبيرا اللي تفيرسا لا بونك؟ غنشدو 136625 ناقص لا باغ روطارداتير ديال مسيو اكس ناقص لا باغ روطارداتير ديال مسيو Y. نكتبوها شحال؟ هاد فيرسات
في لا بنك. دونك شدو 136625 ناقص 22500 ناقص 4125 اتخرجنا 110000. دونك لاباغ اللي تليبيرا هي 110000 درهم. هذا هو اللي تليبيرا في لا بنك. شرحت لكم كيفاش. دونك 110000 110000. دونك 10 jours plus tard يعني 10 jours plus tard يعني حتى لو 25 عاد خلصنا هذاك مسيو اكس مخلصنا حتى 10 jours plus tard. دونك دات ليميت كان لو كانت هو مخلص حتى لو 25. دونك نديرو ليه نديبيتيو ليه لا بنك نديبيتيو الكون ديال اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي في لابار اللي دار فيه هو الغوطار. عندنا لي زانتيري دو غوطار دونك لي بي ا intérêt et produits assimilés et payants باش تعرفوا الكونت. وعندنا دي بريجيديس. لي بريجيديس يعني ce sont des commissions reçues. Ce sont des commissions reçues يعني ندير لهم vente de produits accessoires. Vente et produits accessoires. Vente de produits accessoires. Vente de produits accessoires. Ce sont des préjudices, il y a des commissions reçues par l'entreprise, par la société. Les comptes 51 41 34 جوج. les EPA معروفة intérêt et produits assimilés باش تعرفوا غير كتبت لي هكا 73 81. enfin vente de produits accessoires 71 27. donc le compte ديال actionnaire capital souscrit appelé non versé كيدخل بلا باغ اللي دار فيه الغوطار اللي هو 22500 اللي درناه. الاي بي ا خصها تكسب. الاي بي ا كنشدو لا باغ ديالو 22500 كنضربو في لوطو اللي هو عطيه لنا هو 8% دونك 8 وكنضربو في النومبر دو جور. نومبر دو جور شحال عندنا من جور؟ عندنا 10 جور من 15 حتى 25 دونك 10 جور وكنقسم على 36000 كنحسبها 22500 كنضربوها في 8 كنضربوها في 10 غتخرج لنا 50. دونك انتيغي اي برودوي اسيميلي 50. بالنسبه لي بريجوديس لي كوميسيون ريسي راه قال لي 75 درهم ما كاين لا تيفي لا والو 75 درهم. دونك لا بونك نجمعو هادو المونطون ديال لا بونك لا الصوم ديال هادو يعني 22625 22625 هذا هو المونطون لي فيرسا. ابخي 10 جور بلي تار اصلا انا عاطيكم نومبر دو جور ها هو 10 جور 10 جور بلي تار يعني لو 27 لو 25 5. نفس الطريقه نديروها بوغ لاكسيونير تاعي نديرو ليه لا بونك في الدي بي اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي في الكريدي intérêt et produits assimilés aux ventes produits accessoires. هذه غير ما نكتبش الكونت كله. vente de produits accessoires نفس لي كود. دونك لاباغ اللي دار فيه الغوطار هو راه حسبناه لقيناه هو ها هو 4125 يعني هو اللي ندير هنا 4125. نحسبوا لي بي ديالو هي 4125 كنضربها في لوطو نفس لوطو عنده ها هو 8% حتى هو نديرو 8 نضربها في 12 حيت عنده 12 جور حتى هو عاطيها لكم 36000 نحسبوها. دونك 4125 8 12 كنقسم على 36000 دونك غتخرج لينا 11. دونك 11 درهم في الاي بي ا. وبالنسبه للبريجوديس لي بريجوديس 80 درهم. نجمعوا لا الصوم ديالهم عطاتينا 4216 4216. دونك هذا بوغ نشوفوا نجاوبوا على لي كيسيون الاولين بعدا كيبقاو لينا نشوفوا. قال لك لا دات دو 15 5 لي لا دات ليميت. لا دات ليميت قلنا لو 15 5 هي
شحال ديبيتينا في لا بنك 110,000 هي. دونك لا بون ريبونس هي سي. في لا دات دو 25/5 لو كونت بنك سورا ديبيتي لو 25/5 a débité 22,625 débité le 25/5 22,625 شوف واش كاينه 22,625 هي جواب بي 22,625 في لا دات ديال لو 27/5 ديال الاكسيونير تي لا بنك est en solde débiteur le compte banque la banque le 25/7 le 27/5 يعني ديال تي لا بنك ديبيتي ب 4216. بالنسبه لكيستيون 10 ردوا البال مزيان حيت ما قالكش على دات لوبيراسيون شنو عندي بيتي. لو كونت بنك اورا ان سولد يعني خاصنا نتبعوا لا بنك من الاول، السولد ديال لا بنك من الاول. دونك في لا كونستيتيسيون كان لا بنك سولد ديبيتور 124,205 دونك ديبي كريدي. فهمتوا؟ جينا في لا دات ديال لو 15/15 ديبيتينا 100,000 درهم. ابخي ديبيتينا 22,000 و نشوف شحال خرجت لينا فيها بالنسبه للاكسيونير اكس اللي دار الغوطار ديبيتينا 22,625 يعني نديرو ثاني ديبي 22,625 يعني نتبعوا الكونت. ابخي ديبيتينا بالنسبه للاكسيونير تي ب 4216 4216 دونك غنحسب السول ديبيتور ديالو شحال كيساوي. دونك هنا راه بالنسبه لهادي راه 110,000 بالنسبه لا بنك هنا راه 110,000 غير درت على 100,000 هادي راه درناها لي تفيرسات هي 110,000. دونك غنجمع لي سولد باش نعرفوا السولد ديال لا بنك. دونك يخرج ليا سولد ديبيتور 261,046. دابا هذا هو المونطون اللي خرج لي. دونك غنشوفوا واش كاين باغمي لي ريبونس ولا لا. هو بي. دونك دابا نكملوا لي زوبيراسيون. دابا سالينا مع هادو نشوفوا لي زوبيراسيون اللي بقاو. دونك l'opération ديال لو 1/7 l'appel de troisième cas que fait tous les actionnaires répondaient à l'appel à l'exception de monsieur Y qui a libéré en totalité la société décide de rémunérer en temps de 7%. هذا monsieur Y عنده versement anticipé دار versement anticipé. donc نديرو بعدا l'opération ديال لو 1/7 اللي فيها l'appel كنديرو actionnaire capital souscrit appelé non versé TB actionnaire capital souscrit appelé non appelé في الكريدي. دونك هنايا بالربع كيبقى هو نفس المونطون ربع 136,625 136,625. دونك 15 jours plus tard في لو 15/7 le 15/7 في libération قالك tous les associés ont répondu à l'appel بليس كاين عندنا واحد لونتيسيباسيون. توجور ملي كتكون واحد لونتيسيباسيون في لا ليبيراسيون كنديرو لا بونك في الدي بي كنديرو اكسيون كابيتال سوسكري ابولي نون فيرسي وكنديرو لو كونت ديال اوتر كونت d'associé créditeur autre compte d'associé créditeur. دونك هذا التليبيرا كله 136,625 زائد مسيو إيكغيك. مسيو إيكغيك دار واحد الفيرسمون انتيسيبي يعني هو مسيو إيكغيك شحال عنده 300,000 درهم ديال لي زابور اون نيميرال. كل لابور ديالو اون نيميرال. عندنا داك الطابلو اللي درنا في الاول لقاو بان مسيو إيكغيك عنده لابور اون نيميرال 300,000 درهم. دونك حنا الربع حيت هو ديجا الليبيرا الربع الاول اللي هو 75,000 درهم وديجا الليبيرا الربع الثاني في الوقت وليبيرا الربع الثالث في الوقت. غير شنو هو لونتيسيباسيون هو داك الربع الاخر اللي بقى. دونك لونتيسيباسيون 75,000 درهم دار فيرسمون انتيسيبي 75,000 درهم. دونك غنجمعوا هادو باش نعرفوا المونطون اللي دازت لابون المجموع ديالهم 136,625 زائد 75,000 درهم
يعني 211625. دابا هو دونك هذا هو لابيل كلشي تيفيكتيا. واش كاين شي كيستيون على هاد لوبيراسيون هادي؟ à la date de 1/7 le compte ديال actionnaire capital souscrit appelé non versé باش تكونطابيليزا بهذا 133625 راه باينه بال 1/7. à la date de 15/7/2016 le compte de 4468 le compte associé créditeur كنا باش يديبيتا 75000 درهم يعني 75000 درهم. هادو هما les bonnes réponses avant. Je vais d'abord نكملو les opérations. Donc l'opération de le 1/8, l'appel de 4e quart se fait, tous les actionnaires répondent à l'appel à l'exception. Donc on dirait 4e quart ديما 136000 ou donc واحد 8. On dirait l'appel donc actionnaire capital souscrit appelé non versé, crédit actionnaire capital souscrit non appelé. Le montant au 136000 625 ديما. دونك غنجيو لا دات ديال ليبيراسيون اللي كانت لو 15/8. قالك tous les actionnaires ont répondu à l'appel à l'exception de monsieur X qui ne se libère pas dans les délais fixés. Après sa mise en demeure, elle est déclarée défaillant. Monsieur X ma خلص. Elle est déclarée défaillant. Donc يعني la banque شحال تفيرسات فيه. دونك ما نساوش بلي ان كان عندنا واحد لونتيسيباسيون توجور ملي كتكون عندنا لونتيسيباسيون درناها في الكريدي كنعاودو نديروها في الدي بي اوتر كونت داسوسي واحد السيد راه فيرسا من قبل كريديتور et actionnaire capital souscrit appelé non versé. Et au même date نديرو la constatation ديال défaillant. عندنا واحد l'actionnaire défaillant. Donc actionnaire défaillant نديرو la constatation ديالو. Donc actionnaire capital souscrit appelé non versé. Donc d'abord المونطون اللي داروا لابيل 136625. ديجا كانت عندنا واحد 75000 درهم اونتيسيباسيون هادي تتنقص مشات ديريكتومون. هاهي 75000 درهم ديال اونتيسيباسيون. واحد لاكسيونير اكريك دار لونتيسيباسيون. عندنا مسيو اكس اي ديفايون. مسيو اكس كنعرفو بان عنده 90000 درهم ديال لي زابور نيميرال. دونك ديفايون في الربع نقسمو على 4 غتعطينا 22500. 22500 يعني ها هو ديفايون. 22500 هادي ديفايون. يعني شحال بقات التفيرسات في لا بونك هو الفرق 136625 ناقص 75000 ناقص 22500. ونحسبو شحال المونطون اللي تفيرسا في لا بونك. المونطون اللي تفيرسا في لا بونك 39150. دونك 39125 يعني نجمعو على الصوم ديال هادو باش نكتبوهم هنايا زائد 75000 درهم يعني 114125 درهم. وعندنا 22500 ديال ديفايون. من دابا نخدمو على الديفايون. دونك نمشيو نجاوبو السؤال. نشوفو السؤال ديال لو 15/8. لو كونت le 15/8 le compte banque sera débité au montant. قلنا عندنا 39125 يعني ما كايناش هنايا. دونك aucune réponse ما كايناش ما داراش. كيسيون 13 دونك ما كايناش 39125. نمشيو نكملو لي زوبيراسيون. لي زوبيراسيون ابخي ديفايون كيفاش كتحسب؟ لا دات اللي باعوا له فيه لي زاكسيون ديالو لو انديس 1 في شهر 10 لا سوسيتي باعت ليه لي زاكسيون ديالو لو انديس. ولكن افون ما نبيعوا لي زاكسيون ديالو خاصنا نحسبوا واحد الحاجه مهمه هو ان هذاك لاكسيونير اللي دار لونتيسيباسيون ايغريك راه عنده واحد لوطو دو ريمينيراسيون اللي هو ديال 7%. دونك نديرو
لي زيكريتور ديال لونتيسيباسيون في لا ميم دات، يعني خلصوا لي زانتيري. دونك انتيري لي زومبران اي ديت، وعند كريديتيو لا بنك. دونك نكتبو لي زانتيري ديالو. دونك نديرو لاباغ اللي دار فيه لونتيسيباسيون 75,000 درهم، كنضربو في لوطو هو 7%، وكنضربو في المدة اللي هو من 15/7 حتى ل 15/8، يعني 30 يوم شهر، وكنقسمو على 36,000. نحسبوها 37 مقسوم على 36,000 تخرجنا 437.5. دونك هادو هما لي زانتيري ديالو. دونك الا جيت تشوفوا واحد لا كيسيون واخا باقي ما نوصلوه، ها هو كيسول على هاوي شتو هو الجواب بي 437.5 اللي خرجت لينا. دابا نمشيو نكملو لي زوبيراسيون ديال السيسيون ديال لو انديس سيسيون. دونك في السيسيون كنديبيتو لا بنك، دونك عندنا لي سيرفيس بونكي 500 درهم اور تاكس، يعني لا بنك نديرو سيرفيس بونكير ايتا TVA récupérable sur charge، ونديرو في الكريدي اكسيونير ديفايون نحسبو. دونك لي زاكسيون اللي عند مسيو هذا عنده 1500 اكسيون، راه كنبيعو لي زاكسيون اون نيميريك و لي زاكسيون اون ناتير كلشي. يعني هنا راه كنديرو اش غنشدو المونطون ديال لي زاكسيون اللي عنده 1500 اكسيون، كنبيع نضربوه في البري انيتير دو فونت، البري انيتير دو فونت هو 80 درهم. ها هي فوا 80، دونك كتساوي لينا 120,000. دونك نديرو هنا اكسيون ديفايون كنديرو فيها 120,000. سيرفيس بونكير عطينا 500 درهم اور تاكس، تي في 10%، يعني 500 في 10 هي 50، ولا بونك هو الفرق 120,000 ناقص 550 هادي كتعطينا لا بونك. حسبوها 120,000 ناقص 550 عطاتينا 119,450. ابخي هاديرو لا ريكوبيراسيون ديال لي زانتيري دو روطار، يعني كنديرو في الدي بي اكسيونير ديفايون، سيرفيس بونكير ريكوبيراسيون دي فري دو فونت، ايتا TVA récupérable sur charge ou intérêt produit assimilé. حيت كنحسبوا ليه لي زانتيري دو روطار ديالو، نشوفوا شنو قالين عليهم. دونك عندنا لي زانتيري دو روطار 8%، ولي زانتيري دو روطار كتحسب من لا دات ليميت اللي هو لو 15/8 حتى لا دات اللي درنا فيها الفونت ديالو، يعني ملي كان 8 حتى لو انديس يعني 45 يوم، تكون 45 يوم. دونك الاي بي ا هو المونطون اللي دار فيه الغطاء هو 22,500 فوا 8 فوا 45، قلت لكم من 15/8 حتى ل 11 45 يوم، كنقسمو على 36,000 غتساوي لنا 225. يعني سيرفيس بونكير 500 درهم، هادو 50 وهذا 225، يعني المجموع ديالهم هو 757. اخر حاجه كنديرو هو اننا كنفيرسيو ليه السولد. دونك كنديرو اكسيونير ديفايون كنكريديتيو لا بنك. كيفاش كيتحسب السولد؟ هو انني كنتبع الكونت شيماتيك ديال اكسيون ديفايون، ها هو ديال 44,681 اكسيون ديفايون. دونك هنا كان 22,500 في الدي بي، ابخي في الكريدي 120,000 درهم، ها هي ابخي في الدي بي ب 775 ونحسب ليه السولد ديالو. دونك نجمعو 22,500 زائد 775 ناقص 120,000
خرجنا 96700 دونك سولد كريديتور 96725. دونك هذا هو السولد اللي غنديرو ليه. دونك 96725 96725. دونك نجاوب على الكيستيون كونسيرن هاد لا بارتي هادي. دونك كيستيون à la date de 15/12 دونك لا دات الكونت بونكير لقينا فيه شحال في الكونت بونكير وصاب solde de tout compte la somme à la date de 15/12 واقيلا هو اللي فاش فيرساو ليه. لا لو 15/12 هو اللي فاش فيرساو ليه الكونت هذا لو 15/12. هنا نديرو لو 15/12 ها هو 96725 96725 ما كايناش parmi les réponses. Question 14 oui ما كايناش aucune réponse. L'actionnaire X devenu défaillant de واش il est gagné ولا il est perdu. يعني نحسبوا ليه واش عنده gain ولا perd ديالو واش عنده gain ولا perd. نحسبوا ليه دونك هو il est تشد واحد السولد ديال 96725. حسبوا لي الريزلطا ديالو كيفاش كنديرو. السولد اللي شد 96725 نقصوا منه انه دار لابيل ديال 3 كار. لابيل ديال 3 كار وديجا فيرسا واحد 60000 ديال واحد ديجا فيرسا واحد 60000 ديال الابور موناتي حيت عنده 600 اكسيون 600% يعني 60000. نزيدو ليها واحد لي 3 كار ديجا فيرسا 3 كار يعني هو عنده 900,000 يعني 3 كار يعني دونك 67500. شنو كتلاحظوا اصلا باينه واش عنده بيرت ما عندوش كاع. دونك اوكين ريبوز ديريكتومون عنده بيرت. دونك دابا هذا ديجا جاوبنا عليه. بقى لينا ليكزيرسيس 2 ديال لافيكتاسيون دي بينيفيس. ان شاء الله نديرو لكم في ايبيزود اخر. دونك هذا ليبيزود الثاني ندير لكم ايبيزود الثالث باش نكملوا داك ليكزيرسيس 2. الى اللقاء.